السلام عليكم الاخوان، ça va؟ بخير، كل شيء بخير. سمحوا لي، بغيت نقاد الكاميرا شوية باش تبان مزيان. بغينا نوريو الدراري اليوم ان شاء الله. كنا دوزنا déjà ال patch في ال grandMA dot. دابا اليوم بغينا ندوزو ال preset couleur. سمحوا لي، الكاميرا تنقادها، تنظن ça va شويه. بسم الله. بغيت نوري للدراري كيفاش ال patch à zéro déjà في la console preset، سمحوا لي، في dot جوج، dot two. غنوريكم à zéro. Déjà نباتشيو une machine، نباتشيوها ونصايبو ليها ال preset ديالها، ونوريكم كيفاش تصايبو ال preset ديالها à zéro، حتى الدراري اللي ما تيفهموش يعرفوا à zéro كيفاش نصايبو ال preset. Alors نحيدو، déjà عندي les machines انا déjà خدمت فيهم، غادي نحيدوهم باش نصايبو une autre machine، نصايبو لها ال preset ديالها، نوريو للدراري كيفاش. Alors déjà هنايا عندي les MH3، عندي les Metos، عندي، غنحيدو كلشي، غنديرو nouvelle page. N'importe. Patch. Fixture. Select. ناخدو n'importe machine، ناخدو Roby. Par exemple ناخدو Robin 600 LED. OK، la quantité على حسب les machines اللي عندنا، نديرو par exemple quantité غنديرو 10. 8 fixture نخليوها في واحد، 9 patch 1 1. Alors voilà، 1 38 75 et cetera. Sauvegarder. Voilà les machines. هادو les machines دخلنا. Alors 1 2 3 4 5 full. Voilà، هادو هما les machines اللي دخلنا. Alors هاد les machines غادي نجمعهم déjà في un groupe. هادو voilà machine full. Alors دابا ندوزو كيفاش غادي نصايبو ال preset ديالنا، كيفاش نبريباريو ال preset à zéro. Voilà full، déjà les machines دابا full. تنجيو la couleur، par exemple هنايا عندنا les couleurs piquées، تقدر غير بصبعك تعزل la couleur اللي بغيتي. عندك هنا، عندك هنايا les faders، ça veut dire تتصايبهم، تقدر تميكسي كيف ما بغيتي ب les faders، la couleur اللي بغيتي تقدر تميكسيها كيما بغيتي les faders. عندك couleur les RGB mix تما تقدر تصايبهم، ça dépend كيفاش نتا بغيتي تصايب les couleurs ديالك. حنا نقدروا ناخذوهم غير من ال couleurs piquées، صافي نديرو rouge red، تجي sauvegarder couleur، une preset، sauvegarder هنا. Les couleurs اللي تتجبد في la console، les couleurs اللي تتجبد في la console تتجبدهم من la fenêtre، alors تيتسوفغاردو في ال preset. جبدتي position تتسوفغاردا preset، بغيتي جبدتي les groupes تتسوفغاردي في les groupes، جبدتي cue تتسوفغاردي في كل حاجة تتسوفغاردا في بلاصتها. Alors par exemple نقدروا نديرو كونغو، سوفغارديو هنا مثلا، par exemple هنا نقدروا نديرو yellow، سوفغارديو هنا، vert هنا، blanc هنا. هنا في ال dot، في console grandeur dot، تقدر تجبد la couleur بهاد الطريقه، تقدر تجبد la couleur ب les boutons، ça veut dire تكليكي MA F، تخرج لك هنايا. Alors max couleur، color time، داكشي تيخرج لك على حساب les couleurs، ال position اللي بغيتي نتايا بيه. تيخرج لك طابلو اخر ديال les couleurs، normal، white، تيخرج لك les détails ديال les couleurs كيما بغيتيهم نتايا، green، تيخرج لك n'importe couleur بغيتي، تيخرج لك هنايا. Par exemple جيتي position وبغيتي دير position مثلا باش من تدير MA 9، تيخرج لك un tableau، un autre tableau، center. Center ملي غادي تبغي center، مثلا ملي تبغي position هنايا في ال center، ما غاديش تلقى center هنا، تلقى clear، align، align، align deux fois، align l'inverse، align off، تلقى بزاف د الحوايج. Mais باش تاخد center خاصك تكليكي هكا وتسنتري. Alors ما كاينلاش، تجي هنا تدير center وتاخدها facilement. Alors max، حسب la position اللي بغيتي نتايا. في les couleurs مثلا تجي تاخد la couleur اللي بغيتي ولا تجي MA F. Alors عندك ال RGB هما déjà. Alors RGB 1 2 3 4، 1 2 3، la couleur mix، normal، white، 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 white. Déjà فيه بزاف ديال ال couleurs، تعطيك la possibilité بانك تشوازي في ال white بزاف. Déjà عندك white، no، white 200، عندك white 2700، white 2700 شي حاجه، 3200، 3200 شي حاجه. وهذا القضيه les white déjà تعطيك بزاف، تعطيك عاوتاني ال bleu فيهم بزاف، تعطيك الروج فيها بزاف. تعطيك تشوازي اي couleur بغيتي، تعطيك تشوازي هي. Voilà، bleu، bleu Congo، bleu turquoise، bleu، اي حاجه في la roulette couleur كاينه في ال machine تتعطيها لك، وتتعطيك حتى ال mix ديالها، ça veut dire شي داخل في شي. بغيتي une couleur داخل في couleur واحد شويه ولا شي حاجه، alors بلاص ما تصايبها couleur mix ولا شي حاجه، alors تقدر تصايبها هنا déjà مقاده، محطوطه مقاده، تقدر تكليكي عليها تعطيك. كيف قلنا، preset، نرجعو لل preset ديالنا ديال les couleurs. Voilà، تسوفغاردي preset ديالك، تصايب les couleurs ديالك كيف صايبنا دابا هما. Voilà، groupe، couleur، تشونجي la couleur اللي بغيتي déjà في ال machine. Voilà، tu vois، هنا الماستر، هنا dans master نديرو par exemple، نرجعو لل couleur، مثلا حنا نديرو couleur jaune، alors automatiquement هنايا تشونجا bleu jaune، vert تيتشونجا le vert directement. في la dot تتبان لك انك في ال fixture ديالهم، في ال position ديالهم، automatiquement تتعطي لك après ال patch، تتعطيك directement انهم راك تتشونجي la couleur déjà، واخا ما شاعنيش les machines راك تتشونجي la couleur. الا درنا blanc راه déjà en blanc، Congo déjà en rouge، déjà rouge. تيبان لك déjà انك تتشونجي la couleur ديال la machine. في les couleurs ديالنا، كيف قلت لك، ما كاينش غير طريقه واحده، كاينين بزاف ديال الطرق باش تاخذ les couleurs. تقدر تاخذ par exemple في ال RGB ولا ندوزو لل fader. في les faders تقدر مثلا par exemple تمشي la mix directement، ولكن تنظن هذه ماشي خدمه professionnelle باش تصايب بها les couleurs اللي بغيتي نتايا، حيت غادي تبقى تطلع في les faders وخصك تشونجي. انا je préfère تاخذ les piquets، تيبان لك la roulette كامله اشنو فيها وشنو باغي تحط فيها. بالنسبه les sauvegardes ديال les couleurs، les faders وداكشي، alors normalement على حسب انت اشنو بغيتي تصايب، شنو انت اللي باغي تصايب في طابلو ديالك وشنو انت ال position اللي بغيتي تحط. par exemple انا الا كنت غادي ندير les groupes full وندير لهم couleur bleue juste نحطهم هنا، alors automatiquement ال cue ديالي ولا فيه une mémoire bleue، automatiquement ولات عندي une mémoire bleue في ال cue ديالي. غنزيدو une autre couleur، voilà. مثلا sélectionner هنا، تن sélectionner les groupes، تنجي ال preset، تندير une autre couleur اللي هو jaune، store. si غنبغي نديرو فوق منه ولا نبغي نزيدو عليه، تنجي تن éclairer، alors عندي bleu et jaune. واخا نهبط la mémoire، غادي ن démarrer bleu bleu، غن démarrer bleu bleu حيت déjà هو la mémoire الاولى اللي sauvegarder ت، وغادي يمشي دير. نقدر ن changer la mémoire ديالي la jaune directement، ولا بغيتي دير plus، نفس الطريقه، تتم غادي plus، sauvegarder، sauvegarder، sauvegarder وانت غادي. و par exemple نزيدو الثالث هو، نقدرو نزيدو preset couleur، نزيدو red، store. هنايا ما غاديش يعطيني باش ن ajouter حيت déjà تعطيك في deuxième choix، تعطيك باش ajouter. دابا تي ajouter automatiquement، clair. alors bleu، yellow، red. وتقدر تصايب ليهم ال time اللي بغيتي نتايا وتصايب ليهم الوقت اللي تبغي ت lancer فيه la mémoire ولا شي حاجه، تقدر ت éditer la mémoire. هنايا عندك ال fade، عندك ال delay، عندك ال out fade، عندك ال name، عندك name، عندك protected، عندك بزاف د الحوايج. par exemple انا بغيتو يمشيو directement par défaut واحد من مورا واحد، غادي ن sélectionner هاد go وغادي نحيدها وغادي يبان ليا واحد le tableau بحال هكا. عندك sound، ça veut dire مع le son، bitmap، عندك timecode، ديك un autre truc دابا نوريها لكم. عندك follow، عندك تت sélectionner ها، لا sélecter follow تيعطيوك tape par tape، ça veut dire الا بغيتي تخلي la mémoire ت lança directement بوحدها. voilà، هنايا تتشوف واحد la vitesse déjà rapide، كاين عندنا une vitesse rapide. voilà، la mémoire عندنا فيها déjà vitesse rapide. alors هنا غادي نجيو edit، ناخدو ال fade، نقصو شويه، ندير لي 1 seconde، hop، voilà. هنايا نقص لينا ال vitesse، نقصنا ال vitesse ديال ال cue ديالنا، ديال ال séquence ديالنا، l'exécuteur ديالنا. alors تشوف، alors couleur par couleur تيدوزو. une fois تتهبط ال cue ديالك، تت annuler la mémoire. voilà. ok، de toute façon خوت مرحبا بكم، اي حاجه امشي مع الخوت دقه دقه، ما كاينش المشكل، اي حاجه نوريها لخويا. كنا درنا ال patch ودابا صايبنا preset ديال les couleurs. غادي نمشيو les étapes كاملين، غنشوفو المره الجايه، غنشوفو les chasers، غنشوفو كيفاش ن sauvegarder cue، كيفاش ن sauvegarder grand master، كيفاش نصايبو بزاف د الحوايج. اللي خصاتو شي حاجه بغا يسولني مرحبا، على الراس والعين، حنا خوت. السلام عليكم، اي مرحبا اخويا في اي وقت.